السلام عليكم les amis، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للناس المقبلين على ال concours ديال الضمان الاجتماعي la CNSS، الناس اللي كانوا كيتسناو ال concours، راه تحلات l'inscription. بغيت نقول لكم bon courage ان شاء الله. بزاف ديال الاسئلة اللي كتطرح هاد الايام، شنو هو le salaire ديال الناس ديال bac plus 2، bac plus 3، bac plus 5؟ بزاف الناس كيسولوا على les avantages اللي كاينين في هذا ال domaine. Alors غادي نحاول نجاوب على هاد les questions من خلال هاد la vidéo ان شاء الله. ودائما دائما les réponses كيكونوا من المصدر الرئيسي، يعني ديما كنقولها لكم، يعني الا بغيتو شي réponse تقلبوا عليها في ال site officiel، ما تبقاوش تسمعوا، ولا بعض المرات كتدخلوا لشي site كيكون غير شي واحد كاتب وصافي. donc فاش كتبغيو des réponses réelles ضروري تدخلوا تقلبوا عليها من المصدر ديالها. Donc بالنسبة للناس، اول حاجة اللي كيسولوا على le salaire، حنا غادي نمشيو نيشان le site ديالهم وغادي نشوفوه، يعني ما غاديش نقول لكم انا وماشي انا اللي غادي نقول، يعني le site ديالهم اللي غادي يقول. donc بقاو معايا، حنا غادي نمشيو le site ديالهم ان شاء الله وغادي نشوفوا les réponses ديال هاد les questions كاملين. ندخلوا ل Google. donc هو le lien، غادي نخلي لكم le lien لتحت اللي بغى يدخل ويكتشف. نتسناو يتشارجا شوية وغادي نشوفوا اول question هو le salaire. voilà، شوفوا معايا هنا. voilà، شوفوا معايا هنايا، اول حاجة قال لك quel est le salaire plafonné sur lequel la CNSS se base pour calculer le montant de la retraite. Voilà، كنجيو هنايا، كثرت عليكم هنايا ب les couleurs، ما عليناش. قال لك هنا le salaire plafonné est actuellement de 6000 درهم. donc بالنسبة la réponse ديال هاد la question، شحال كيشدوا الناس ديال la CNSS؟ يعني à partir من bac plus 2 كتشد تقريبا 6000 درهم. غادي تقول لي واش النت ولا واش salaire de base ولا salaire net؟ Le salaire net، انا غادي نقول لكم ال domaine ديال la CNSS الصراحة هما عندهم des salaires زوينين، عندهم des indemnités، عندهم des primes. كنت déjà دويت على هذا الشيء، رجعوا شوفوا الفيديوهات اللي دويت عليهم auparavant. لحت واحد جوج ديال les vidéos هضرت فيهم على هذا الشيء مزيان. بالنسبة la CNSS صراحة عندهم des salaires زوينين، يعني غير الناس ديال bac plus 2 كيشدوا un salaire اللي هو vraiment motivé، كيبدا à partir من 6000 درهم، اللي هي ماشي الصراحة هي راه ماشي ال salaire net، هي هو داك le salaire اللي كتشد انت راه ماشي هو داك 6000 درهم، mais avec les indemnités. كيف قلت لكم عندهم des indemnités، عندهم des primes، عندهم بزاف ديال les primes اللي ما طيحوش لكم على بالكم. donc عندهم les conditions زوينين بزاف بزاف بزاف، يعني الناس اللي غادي يخدموا ان شاء الله معاهم تنقول لكم هذه احسن opportunité الصراحة، ماشي احسن mais parmi les opportunités de travail اللي تقدروا تخدموا معاهم. كاينه la CNSS، كاينه l'ONEP، l'ONEE. صراحة هاد les secteurs هادو كيتهلاو بزاف les salariés ديالهم، كنتمناو les secteurs الاخرين حتى هما يكونوا بحالهم فهاد les indemnités وفهاد les salaires اللي كيكونوا هكا motivés. Donc بالنسبة la question الاخرى، donc كيف ما كتشوفوا معايا انا هاد ال site هذا غنخلي لكم لتحت، دخلوا قراو هاد les questions كاملين اللي هما غيعطيوكم des réponses من ال page officielle ديالهم هما، يعني ماشي شي حد اللي كيدوي. Donc شوفوا معايا الله يخليكم هنا. Voilà، شوفوا معايا هنايا، قال لك هنايا accueil voir aux questions، يعني الا عند كاع les questions اللي كيطيحوا لك على بالك كتدخل هنا كتكليكي، كتدخل هنا كتكليكي وكتقرا دوك les questions اللي كيطيحوا لك انت على بالك، كاين les réponses ديالهم هنايا. شوف نتايا شناهي la question اللي بغيتي وغادي تاخذها من هنا. مادام ان bac plus 2 وكياخذ 6000 درهم، ما بالك bac plus 3 و bac plus 5، يعني زيد الماء زيد الدقيق كيف ما كنقولوا، يعني des salaires اللي هما زوينين. هادشي اللي بغيت نقول لكم. Donc l'inscription راها تحلات كيف ما غادي تشوفوا معايا هنايا. كيف قلنا، l'inscription تحلات. من طبيعة الحال راه كلشي كيتسجل دابا، كلشي ساق الخبار. كاينين deux versions، français، arabe. حنا غندخلو لهنا. المهم غادي نخلي لكم le lien لتحت au cas où شي حد ما فراسوش. بالنسبة les filières اللي طالبين، دخلوا قراو، راك طالبين بزاف. طالبين la gestion des entreprises، تقنيون متخصصون 496 واحد، تدبير المقاولات. المهم بزاف ديال les filières، bac plus 2، 3، 5. donc كل و les filières، كل و les conditions ديالو. وبالنسبة لل bonne nouvelle، هو واحد الحاجة اللي عجبتني، زادوا ف l'âge كما كتشوفوا هنا، pardon، يعني الناس من 1991 الفوق، يعني 1991 راك دايز، 1992، 1993 وانت طالع راك دايز، 1990 ما دايز. auparavant راه كانوا كيديروا غير، malheureusement كانوا كيديروا غير à partir من 1995، وبعض المرات كيديروا 94. بصراحة يعني عطاو la chance لبزاف الناس، وهذه حاجة مزيانة عجبتني انا شخصيا. كيطلبوا ال mention في الدبلوم، باش نكونوا واقعيين كيطلبوا ال mention. وواحد القضية اللي غادي نقول لكم هو راه كيديروا، ما كاينش l'écrit. الناس اللي كيقول لك ما كاينش écrit، écrit ما كاينش. الامتحان ديال l'écrit راه ما كاينش، باش نكونوا مفاهمين. كاين oral، غادي دوزو l'oral ان شاء الله. والناس اللي دازو في la sélection غادي يمشيو يدوزو l'oral، ومورا l'oral اللي نجح راه نجح. donc بالنسبة l'écrit راه ما كاينش، باش نكونوا متفقين. ما بقاش l'écrit، كان شحال هادي، دابا ما بقاش. donc كيف قلت لكم تطلبوا، pardon، هانتوما ركزوا مزيان على هاد القضية هادي. ولكن واخا هكاك انا ما كنقولش لكم اللي ما عندوش 12 ما يدفعش. نشوفوا هذا باش يتصاوب. voilà، ها هو ديك la condition 12، يعني à partir من la moyenne ديال 12 راك عندك la chance انك تدفع. ولكن انا ما كنقولش لكم اللي ما عندوش 12 ما يدفعش. Tentez la chance ديالك، ما عرفتي شنو كاين، ان شاء الله يكون خير. voilà، دخلوا قراو على راسكم. و voilà، غادي تدخلوا هنايا، كاين اول lien ديال l'inscription، غادي تكليكيو عادي. pardon، ما كليكيتش عليه. ما عرفت فين غبر لينا كاع. voilà، ها هو هذا ولا هذا، ولكن لا، voilà بحال بحال. donc فاش كتكليكيو على lien ديال l'inscription كيعطيوكم كنتم على حسب le diplôme اللي عندكم. مثلا les techniciens spécialisés غيجيو لهاد الاخرانية وغيكتبوا وغيكليكيو على postuler، صافي، وكيعمروا. بزاف اللي سولوني مع قال لي، بزاف اللي كيقولوا كيفاش غادي نجمعوا. بلاتي باش نفهمكم اشنو بغيت نقول لكم بالضبط. غادي نمشي ل technicien spécialisé، غنكليكي عليها هنا، هي اخر وحده، كليكيو عليها، غنكليكيو ثاني على postuler. donc هنا شوفوا معايا مزيان، هنا يركزوا معايا مزيان باش تفهموني علاش كنهضر. هنا هاد ال dossier de candidature، غادي تدخلوا ال Word، ياك؟ تدخلوا ال Word وغادي تهزوا les diplômes ديالكم sous forme PNG وغادي تحطوهم في ال Word كاملين، وغادي تونغيستريو هذاك le dossier ديالكم، وغتمشيو لجوجل وغديروا convertir Word vers PDF، صافي، وغادي تيليشارجيوه وغادي تجيو غادي تكليكيو هنايا وغادي يدخل ال dossier عادي جدا. يعني الطريقة راه سهله. يعني الناس اللي كيسولوا كيفاش غادي نجمعوا un dossier، غادي نجمعوا كاع les diplômes في un dossier. donc ال dossier راه ساهل كيف قلت لكم، غتدخلوا لل Word، غتمشيو déjà بعدا دوك les diplômes ديالكم غادي تسكانيوهم sous forme image وغتجمعوهم كلهم في ال Word، ومن بعد غادي تونغيستريو هذاك ال Word ديالكم وغتدخلوا لجوجل غتكتبوا convertir Word vers PDF، صافي، وتيليشارجيو داك ال PDF وتجيو تدخلوه هنايا. ال CV من طبيعة الحال راه عندكم بوحدو، صافي، وكديروا postuler و ça marche، الامور كدوز على ما يرام. هادشي اللي كاين. Origine de votre candidature concours، صافا، ça marche. donc هادشي راه باين حتى l'inscription ماشي ما معقداش بزاف.